قيد نادي الزمالك وقف. نادي الزمالك القيد عنده وقف لمدة 3 فترات مرة أخرى، ولسه ال3 فترات الأولى متحلوا. إيه اللي حصل؟ نادي الزمالك النهاردة استلم خطاب من الاتحاد الدولي بأنه كده عنده اتوقف لمدة 3 فترات أخرى. طب ليه؟ باتشيكو اللي كان بيدرب نادي الزمالك 2020 ولعب نهائي القرن قدام النادي الأهلي، وقف القيد نادي الزمالك. طب وبعدين قالها الشوالي أي قذيفة جاءت طلعت من باتشيكو. المرة الأولى اللي كان القيد وقف الزمالك فيه كان على يد خالد بوطيب، وإن الراجل ده مغربي وما بيحبش الزمالك، واصلا الزمالك اللي خلى بوطيب يعمل الدعوه دي قدامه عشان اصلا الزمالك كان مقدم فيه شكوى. فبوطيب قال لك انا ساكت وانتوا راح ظرفنا هو كمان شكوى. تمام، انا ما عنديش مشكله. مشكلتي الوحيده بس هي ان امبارح يعني الكلام ده كله ما ظهرش غير بعد ما الزمالك كسب الكونفدراليه. طب احنا كان لازم نكسبها، كنا نسيبها شويه، كنا في نفرح حبه. صحيتنا على خبر زفت كده الزمالك هيدفع حقها عشان الكيد اتفك. لكن المشكله هنا ليه الزمالك برضك ما دفعش حق الغرامه الاولى، والغرامه التانية تيجي تروح دافعها؟ ما انت الفلوس اللي جايلك اصلا الحوار ده كله جايلك في 3 يعني يخشون في 3.5 مليون، تروح انت تدفعهم كلهم في القيد؟ هو انت سبت للصفقات ايه؟ تمام، قدرت ان الزمالك فعلا تحقق الحوار ده وتخلص منه، لان ده حوار بارد.